السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، كيف الحال شباب؟ اخباركم؟ رجعنا مقطع جديد memes تيك توك، فكرة جديدة في قناتي، لكن عندنا ناس محلوبه. خلاص ما نطول، نخش المقطع وان شاء الله ما نضحك لاني انسان كثير القهقهه. فيلا خليكم مع المقطع. طبعا يا شباب والله اني اضحك بسرعة، بس بحاول اني ما اخلي المقطع كله ضحك، يعني الشيء اللي بيضحكني بضحك، يعني الامانة. اول مقاطع ما شفتها، قفلت الغرفة وقررت تتقرب من الله. البكيه. يقول لكم مر أعرابي بقوم فقال لهم هل أدلكم على شيء تسيرون عليه طول حياتكم؟ قالوا نعم. قال أقدامكم. سوبرمان اللي يطير ليش يسوي كذي سوبرمان؟ يا غاب زيد يا اخي. ما هو صراحة اشكره صراحة، والله ما قريت لي رهيب، بس خطير صراحة اشكره صراحة. 15 كيف؟ ايش ذا الصوت؟ اتوقع انها الصوت مركب فصاحة. 15 كيف؟ اسطورة قديم باللعبة. سلم. لا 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 اسطورة. يا اخي اللي سوى التصميم كلب. من اسويها قالوا معك 4 حصوات في المرارة. سلام. طيب شو تسوي؟ كيف سلام؟ بغيت اموت. يا ناس ابو عبير تراجع المركز الثاني اقسم بالله. سلام. عمك وقال لك او انا اقول لك عطنا السيفي حقك. عطنا السيفي. انا سفيه. السيفي حقك. انا سفيه هذا. ما انت سفيه. يا اخي رهيب ابو عبد الله. هو السائق الماني عامل زي السائق بتاعتنا برضه. توكلنا على الله، يلا يا رجاله. هو يا اخوي بسافر ولا وين بتسافر؟ بسافر وبس يا اخوي. وين؟ بروح اخذ عمره وان شاء الله ادعي لك. وين تاخذ؟ في الخارج. يا اخوي بسافر. يا جماعة شوفوا كلهم يقولون اغرب ريفرسات شفناها عند بندريتا، ومنزلين حتى عليها memes وطايحين عليها الحين، فاهم؟ انا بشوف والله بحكم بالحق. تقبل الله يا حج. ان شاء الله. الله يتقبل. لا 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 ليه ولا توكم صلي؟ صح والله. كيف كذا؟ كيف كذا؟ والله انه من عندنا. والله كلهم متشابهون. اشتكي على الشرطي اللي اجاني. ما بيسأل. اتشت. لما تشتري ايفون ب100. اي اي اي. بدل ابل طالع بنانا موزة ونوكيا وبيقولوا ما ادري بس. والله يا ابو عمر لا يوجد سكن لحياة الإنسان إلا مع زوجه. لا يوجد، سيكون مضطرب إلا بوجود زوجه. هذا حفيد هيمو والله العظيم، جزاني جداوي ميكس، ما بقى أحد ما تشمت عليه. خويك اشترك في نادي اشتراكاته طول اليوم يعني خلاص. ابو مرسال ما قد شفت الا يمكن كم ناس معدودين اللي يدخلون نادي ويلتزموا، الباقيين كلهم ابو يوم يومين كذا ويسبح، ما عاد ترى ابدا. اخ علي يا استاذ علي الله يطول عمرك، انت قلت لي 8:30، جينا 8:30، 9، 9:30، 10، 10:30، 11 الا دحين ما بقى لنا نص يا ساعة. عمي ورايا حب راسك حب راسك. اللهم نويت اصلي ركعتين سنة العشاء، الله اكبر. اللهم نويت اصلي ركعتين. تصريح المحل الله لا يهينك ابو شباب، ولا دوق على الرقيب دحين ترى. دق على جدتك. طيب تصريح. يا ربي والله دقيقة والله داخل عند بندرته يا شباب، اقسم بالله هذا اللي يقولون سامجة. Why you married your wife? Because I love danger. قالوا له ليش زوجت حرمتك؟ قال لا لاني احب الخطورة، بس ما له ما دخل. فراعين الحين يغيب على كيفه ويحضر على كيفه، ابوك بعد ما درى انك فكرت تغيب. والله حصل، بس بالله الاحمر والاصفر ذاك لا تذكروه، لي كذا يجيك حق كهرب بس اللهم فاضي من جوا لونه اصفر ويطلع صوت ووم ما ادري كيف. What's your New Year's resolution? Next year, I want to talk faster. Next year, I want to. تكلم بسرعة سريع. خلاص. ايش القوة ذي؟ ابو لبن دخل الملعب. دوبه ما كان قبل اليوتيوب. يا جماعة الرقصة. القناة العربية قبل ما تلعن وفاة مليون شخص. يا اخي من وين يجيبونها؟ راح رسمون. واحد طلع فوق هنا يقول نطلب قهوة وحلا، اطلب قهوة بس الحلا موجود. ابني هنا حطيت واحدة لايك. اخرج لكم من مضيق هرمز. سباح غواص. ايش النكسة ذي؟ ايش النكسة؟ نجاح من فوق بالارض وحطوك سوري شوفوك قربك. هذا نايف هو يقنع اهله يبغى يتزوج. عليك ابو سعد. ما شاء الله. اسف لك يا شايبنا. ابو النيف I love you والله. سلامات يا الاخو. سلام ورحمة الله. مساعدة ما تشوف شر والله. شر ما يشوف. عليكم يا الاخو. عليكم السلام. شر ما يشوف. اقرب مسجد وين؟ من على طول من شارع يمين تحصلها قدامك على طول على يسارك. الله لا يهينك. الله يهينك حبيبي. ابوي عاوز يجوزني، يا الواحد متعلم وعنده شهادة عالية، يا الواحد جاهل وعنده فلوس، وانت لا كده ولا كده. انا عندي اخلاق. ايوه بس هذولك اقول لكم غيرون الحفاظ هذول. والى هنا سيداتي سادتي تنتهي سهرتنا لهذه الليلة، نتمنى لكم جميعا نوما هانئا. والى هنا سيداتي سادتي تنتهي سهرتنا لهذه الليلة.